أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا. ما شاء الله ما شاء الله لا إله إلا الله حياك الله. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. الله اللهم زد فزد. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متقابلين. बहुत साके चले बहुत साके चले ما شاء الله ما شاء الله لا إله إلا الله. على سرر موضونة متكئين. हाय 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 सुभान अल्लाह. कुरान सुनने वास्ते आ गई. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. ما شاء الله. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق
كأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا